ويا صباح الخير، صباح الخير بتوقيتي انا. شنو احوالكم؟ عاملين في ال vacances؟ خرجتوا تمتعتوا صغيرات ولا بخلكم وشدكم البرد؟ انا الحقيقة نص نص، في النهار عادي نخرج ما يقلقنيش البرد، واكثر حاجة شدتني واكثر حاجة بخلت فيها عرس قريب، على قد ما حبيت نحضر برغم ماما قالت لي نشد لك كنزو غالي وامشي تفرهدي، اما الحقيقة في الاول متشجعه، هو اذن المغرب وبدا الطقس يتبدل، حتى هي جتنا ايامات متاع برد برد، donc بخلت الحقيقة، surtout اني باش نسافر من بلاد لبلاد والكل، donc هذيك اكثر حاجة شدني فيها البرد وما مشيتش. sinon عادي ما قلقنيش البرد جمله، بالعكس شخت عليه على الاخر وعملت اجواء عائلية شتوية محلاها، ودخلت في جو جديد تو تشوفوه في الفيديو، حصيل ولا ادمان. كهو هذه ال vacances كيفاش عديتها، وكيما تشوفوا كيف كل عطلة تصبح الدنيا داخلة بعضها، خاطر نسهروا برشا، ما ثماش وقت محدد للنوم، وقت ما يجيهم النوم نخليهم، نقول مادام غدوة باش يصبحوا راقدين خليهم يسهروا ويعملوا اللي يحبوا. donc في الصباح نصبح انا هي اللي تعبة، نفيق قبلهم ننظم في الدنيا، وكما شفتوا ديما في ال vacances تنستو بيا نعمل فطور جماعي باش تتلم العائلة الكل فرد طاولة، خاطر كي يبدو قراية وخدمة وكل ما نجموش نتلموا الكل فرد طاولة، donc نستغل الفرصة في العطلة. لهنا كملت نظمت الصالة فيسع فيسع، روتيني اليومي متاع التنظيم، وباش نعمل دورة خفيفة عليها ب l'aspirateur. قد ما نقول لكم راهي معاونتني الحقيقة، l'aspirateur متاعي الكبيرة ما عادش نجبدها جملة، هذه محلاها على الاخر، وان شاء الله الايامات الجاية ن partager معاكم l'aspirateur الجديدة اللي باش توصلني، donc ان شاء الله ن partager ها معاكم للي يحب bon plan. لهنا باش نغطي ال canapé متاعي، جبت jeté des canapés ال beige، لقيتهم شربوا، تخيلوا انتم حطيتهم في ال machine شربوا لي ولوا ما نعرفش ما عادش يكفوا الصالة كاملة، donc وليت جبت هذوما. والله تصدمت بالرغم شريتهم غاليين، شريتهم وقتها من لا علينا في ذكر الاسامي والكل، اما شريتهم غاليين غاليين، معناها par rapport على ذوما يظهر لي حق 3 كعبات من هذوما، وهذوما ما يشربوش، غسلتهم قديش من مرة، وهذوكم حطيتهم في ال machine شربوا، donc تصدمت الحقيقة. donc وليت غطيتها بال gris هذوما. حبيت نحكي لكم الحكاية باش تثبتوا قبل ما تاخذوا، ومش معناها راهي page معروفة ولا انسان معروف تبدا حاجته bonne qualité، لا، ومش تبدا الحاجة الغالية ديما خير. هاكم تشوفوا هذوما ظهروا خير من الغاليين اللي شريتهم. Voilà، اخر حاجة عملت parfum d'ambiance وعملت l'air fraîche متاع أميرة العرب، حاجة ياسر طيارة، on dirait عاملة بارفان في الدار. متوفرة chez Trésor كالعادة. ورجعنا للكوجينة باش نحضر الغداء. اليوم باش نعمل روز بالفاكهة، donc حبيت ن partager ه معاكم بما انه اغلبية الاسئلة ال période هذه على air fryer. حقيقة راني مازلت نجرب فيها معاكم، معناها برشا حاجات مازلت ما طيبتهاش، انتم تسألوا فيا عليها وانا مازلت ما طيبتهاش، donc هاني نكتشف فيها معاكم ونجرب فيها معاكم. كما شفتوا المرة جربت فيها البطاطا والحوت، عطيتكم رايي. اليوم باش نجرب فيها الدجاج، وباش نجرب فيها جاتو، برشا حاجات باش نجربها معاكم، واي حاجة باش نجربها باش نشاركها معاكم ونقول لكم est-ce que نجحت ولا. مبدئيا عجبتني على الاخر، surtout في الوقت، وكيف حكيت على الصوت راني نحكي على ال four بالمروحه، هي صوتها اخف من صوت ال four متاعي كيف تبدا تخدم المروحة، نتصور فهمتوني هكا. donc اول حاجة عملتها حطيت كعبه بصل مفرومه معها كاس زيت زيتونه، وريقات رند وقرفه وشوية ثوم، حطيتهم دوب ما بدا يذبل البصل، حطيت اللحم نتاعي اللي فوحته من قبل بشوية ثوم شايح وشوية حبق كيف كيف شايح. بالنسبة للفحات متاعي كليل وزعتر، ملح، كركم وفلفل اكحل، صبيت عليهم الماء وخليته يطيب على جنب، ماذا بينا ما يطيبش للي يتهرى. Voilà، بعد ما حسيت اللحم طاب نحيته على جنب. وهذا الرز متاعي بعد ما غسلته خليته يستقطر ما شاء الله، حبة حبة بالرسمي رز ابو كاس ما شاء الله. هذا راني وصيت عليه امي، جابته لي من السعودية، جابت لي 3 كيلو، طيبت زوزو، هذا اخر باكو. Donc بالنسبة للسوم راهو فرد سوم ب10,000، كيف غادي كيف هنا، خذيته مرة لهنا ب10,000 كيف كيف ماما جابتولي من السعودية ب10,000. Donc حطيت شوية زبدة. وقليته شوية الروز. من بعد صبيت عليه هاك الماء اللي شرب الماء متاعه الكل، هذوما المكسرات بعد كيف ما قليتهم بشوية زبدة وصبيتهم. وهذا اللحم متاعي بعد ما حطيته في ال air fryer. و voilà هذا الروز متاعي حضر، نودكم ونشهيكم بنة عالمية. بنة أخرى من الحاجات اللي بدعت فيها في ال vacances هذه حبيت نبارتاجيها معاكم، gâteau roulé surtout génoise نتاع طيارة على الاخر. كهو هو الشتاء المساند الرسمي للتصنيف surtout ال vacances. donc بالنسبة للمكونات، 4 كعبات عظم، bien sûr لازمهم يكونوا بحرارة الغرفة، 100 جرام سكر و100 جرام فرينة و sachet سكر vanillé. لهنا اللي يحبها شوكولا ينجم يعمل 70 جرام فرينة و30 جرام كاكاو. انا في الدقيقة الاخرى الغالب اكتشفت انه ما عنديش كاكاو، donc عملتها vanillé. كيما شفتوا ركضت العظم وسكر vanillé، من بعد بديت نزيد في السكر تدريجيا للي تضاعف الخليط ولا couleur و ابيض. من بعد حطيت الفرينة كيف كيف بشوية بشوية ونخلط من فوق من لوطة للفوق، وحطيت ال four متاعي يسخن على 180 درجة، ال four يشعل الفوق واللوطة. voilà حطيته في الطبق، وتوا باش نحطه في ال four قدر 10 دقايق ما أكثر. باش نحضر توا الجاناش، عندي 200 غرام شوكولاتة وعندي 3 مغارف crème chantilly وعندي 125 ملي حليب. donc خذيت الحليب صبيت عليه ال crème chantilly وحطيتهم يغلو فوق الغاز. دوب مغلو صبيت عليهم الشوكولا وبديت نخلط للي تحصلت على مزيج هكا، باش نخليه يبرد قدر ساعتين في الفريجيدير. من بعد باش نجبدو ونركضو للي يتضاعف حجمه ويفتح لونه. voilà هذه الجنواز متاعي ما شاء الله شدت الفورمة. وهذا الجاناش بعد ما خدمته وركبته مليح ليتضاعف الحجم وفتح لونه. لهنا حضرت سيروم، عملت شوية قهوة سريعة الذوبان، استنسنا على كلمة معينة donc هنا حاولنا نحوها، زدت شوية ماء دافي وسقيتها الكل. من بعد حطيت الجاناش متاعي، واخر حاجة حبيت نعملها ترونشيت banane وشوية لوز مهروش. و voilà توا باش نزينها عندي مستحضر الموس هذا خدمته كيما مكتوب في الباكو بالضبط، ما استنيتوش للي جمد وكل، خاطر عندي عائلة ما شاء الله تستنى فيها بدقيقة والدرج. ومن لهنا زينتها بشوية chocolat، donc راهي بنينة surtout الصغيرات الساعة يفرحوا بها ما تتصوروش قد شنو الشوشة. نودكم ومشاهيكم جربوها، العطلة مازال عندكم وقت، donc افرحوا برواحكم وفرحوا صغيراتكم. باش نجي توا الجزء المفضل من الفيديو، الجزء المفضل من العطلة الكل، الغرام اللي حكيت لكم عليه وطحت فيه جديد. مشيت نهير بحذا تطا اللي هي حماتي، لقيتها عاملة كمية متاع تاي هكا وقاعدة محلاها على الاخر، شرهتني باش نقلدها. donc voilà جبت عالتي العالة هذه، صدقوني جبتها من عرسي مرة وقتها جو عماتي ربي يفضلهم، واليوم donc نتذكر وقت اخذتها لي خالتي هذه ربي يفضلها، قالت لي ما يصيرش عروسه وما تحطيش في جهازك عالم تاع تاي، نحن في الجنوب راهو العالم تاع التاي مقدسة عندنا. خذت لي العالة الصغرونه هذه حسيتها تمشي ديكور اكثر من اللي نتاع تطيب، surtout كي جبتها تو اكتشفت بالحق انها ديكور. البراد نتاعها عنده كي support من اللوطه، donc ما يتحطش على دبوسه الغاز. وليت جبت البرادة ذاك، وهذه البوب غاز الصغرونة محلاها قديش فرحت بها، هذه موجودة في ال quincaillerie متاعنا. خاطر برشا أسئلة كيف هبطت القعدة الجميلة هذه سألتوني على ال pop gaz. donc voilà حضرت عالتي، ان شاء الله راني ما نسيت شي، راني مانيش pro في العالات ولا حكايات هذه، déjà هذه اول مرة في حياتي باش نعمل قعدة كيف من هكا، اما الحقيقة عجبتني على الاخر. و presque نهاير بعد نهاير وليت نعمل كاس تاي اخضر هكا، نهار شعلنا الكانون تو نشارككم زاد القعدة ذيك ياسر محلاها. donc قلت لكم راني وليت مدمنه وباش نطيب كاس تاي اخضر، خاطر التاي الاحمر الحقيقة مانيش من محبينه. donc عملت كمية تاي خضراء، طيبت الكمية الاولى والثانية، معناها متاع ناس تفهم في التاي. حصيلو ما شاء الله عليا. ماما تتفرج هي وخالتي باش يطلعوا لي défaut في الكيمياء والا في العالم تاعي. خالتي تقول لي وين البراد اللي باش تصفي فيه؟ قلت لها عندي البراد اللي باش نصفي فيه، وعندي وين باش نذوق التاي، وعندي وين باش نحط الحشيشه، وجبت النعناع ما عنديش نعناع اخضر جبت النعناع الشايح، وجبت الفورمة نتاعي باش نعمل اللوز. حصيلو قلت لكم راني ظهرت pro في الكيمياء، الشيء اللي خلاني نهار بعد نهار نعمل كيمياء تاي ونحط العاله هكا وما شاء الله. كهو وصلت معكم لاخر الفيديو، حبيت نشارككم نهير من نهارات العطلة ياسر محلاه. وعليه شاركتكم القعدة هذه بالذات خاطر تفرهدت بها على الاخر، وحبيت نقولكم راهي الفرحة تنبع من داخلك انتي. اذا انتي ماكش فرحانة صدقيني كان يدوروا بك العالم الكل، ماكش فرحانة ماكش فرحانة. اذا انتي مقتنعة وسعيدة من داخل، قاعدة بسيطة كيف من هكا راكي تبدي اسعد انسانه في الحياة. فال conclusion الوحيدة اللي نجم نقولها في 2023 إنه القناعة كنز لا يفنى. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.